إيثان مبابي، 19 سنة، يلعب بالقدم اليمنى، متر و80، وسط ميدان، نادي ليل الفرنسي. راهي تدور هضرة باللي اللاعب يرغب في تمثيل الجزائر، أو بالأحرى الاتحادية ترغب في استقطابه. هل سيقدم الإضافة أو هل سيقبل بتمثيل بلد أمه؟ خلينا نشوفه. هذا الموسم في الدوري اللاعب لعب 10 مباريات فقط، ثلاثة منها كأساسي. في المجمل لعب 14 مباراة، مسجل ثلاثة ومقدم تمريرة حاسمة واحدة. لحد الساعة اللاعب ماهوش يقدم في هذيك المستويات الخرافية، ولكن إذا جاء المنتخب الوطني أنا نشوفه باللي يقدم إضافة في المستقبل، ولكن أغلبية الظن أنه راح يرفض الاستدعاء. 19 سنة فقط، راح يتريث وينتظر دعوة المنتخب الفرنسي. السؤال لهنا، est-ce que عنده بلاصة في المنتخب الوطني؟ هذا هو اللي راح تخليوه لنا في التعليقات، مع العلم انه يلعب في نفس المركز مع العديد من اللاعبين في وسط الميدان، من بينهم بن ناصر، بوداوي، حماد عبدلي. اذا في بالك كاش لاعب وحاب نديرو عليه الفيديو ونشوفوا انجازاته ومستوى هذا الموسم، خليه لنا في les commentaires.